هو جايك، يلا بس بدي اجيب اكلات للبيت. لا معدي على الحديقة وجاي، ما تطول. يلا كده. يا الله، لأيمت ننتم هيك؟ لا أكل لا نومة مثل العالم، يعني رح نتم هيك يا الله. آخ منك يا دنيا، شو عم تساوي فينا؟ عالم تشردت وعالم صاير زنقينة وعالم فقرت. كوحنا عند الحديقة صرت يا زلمة. الله يخليك، بس لقمة اكل، الله يوفقك. لك الله شو يخليك. انتم ما تشبعوا اكل يا زلمة، ما شبعوا شحيدة يا زلمة. خد يا يبقى يا رن التليفون. يلا ماشي. ايه كول جاي، ما ضل شيء يا زلمة. ايه لك كمان ما تدفعوا شحيدة يا زلمة، محمد ضربك. لك يا زلمة يا الاشي حيرني يا زلمة، كل شوي بيجيني تحت. من يستهزئ بعيشة الفقراء فليعلم بأن أطهر الخلق كان فقيرا. الضمير شمعة في القلب كل إنسان مظلم، إن أشعلتها لربما ستتألم قليلا من حرارتها، لكنها ستنير طريقك الصحيح. مخطئ من يظن أن الفقر هو فقر الجيوب، وإنما الفقر فقر القلوب، فالجيوب الخاوية قد تمتلئ بالمال ذات يوم، أما القلوب الخاوية فمن الصعب أن تمتلئ بالمشاعر والأحاسيس. الفقر ليس عيبا، أنا لا أقول أن الغني ليس لديه مشاعر، فالبعض يعامل الفقراء بلطف، والبعض يعاملهم بسوء. السلام عليكم، عليكم السلام، ايوه هذا ديني وهي تحية الاسلام. على الصراط المستقيم شو متمني نمشي، ما بشوف الدنيا صح الا لما غفي رمشي. برجع بعيد ذكرياتي والتاريخ عم بمر، كنت تشوف الطيبة بس ما كنت تشوف الشر. فتحت عيوني فجأة شفت الناس نايمة ما بدها تصحى لأنه صوت الحق كاتمة. مسلم ضد مسلم والصهيوني برا، ناطر حتى يفترسنا، هي حقيقة مرة. عمروا أوطانكم بالمحبة والصبر، افهموا معنى كلامي هذا واقع مو شعر. املأوا قلوبكم بمحبة الله، زينوا عقولكم بكلام الله. أحبوا عيسى ابن مريم والحسن والحسين، وصلوا على نبينا محمد نور العين. سيدنا عمر وعلي ما بيرضوا باللي صاير، لو هلأ معنا كانوا شنوا حربا ضد الكافر. توحدوا لنعلو، تفرقوا لتسقطوا، إذ لم تملكوا كلاما طيب فاصمتوا. ما زال وطننا واحد، شو خصك بديني؟ ما زال عدونا واحد، شو خصك بديني؟ ما زال لغتنا وحدة، شو خصك بديني؟ ما زال ربنا واحد، شو خصك بديني؟ إيه؟ شوف حالك على المراية بتعرف حالك انت مين، وإن كنت مهموم طيب إلا هي استعين. المظلوم صار ظالم بس الظالم مشهور، اطلب بيت صغير قبل ما تطلب قصور. اقرأ قصة سيدنا نوح بالسفينة.